عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله تكونوا على خير وبخير، وانكم تاقلمتوا مع الوضع وبديتوا بريباراسيون ديالكم. ان شاء الله في لا سيمين بروشين الوزير غادي يلوح لينا اولا يلوح لكم الاطار المرجعي اللي غنخدموا عليه ان شاء الله في الناسيونال. و جو في اسيي انني نلوحوا لكم في لاباج فيسبوك باك اكسلونس. دونك في هاد لا فيديو غنديرو لا كوريكسيون ديال ناسيونال 2009 راتراباج اوبسيون بي سي. بيان سور غنديرو لا بارتي ديال لي زونط بيسكو انا شرحت لكم غير لي زونط، بيسكو شرحت لكم غير في لي بارتي اللي في لي فيديو اللي فاتو شرحت لكم غير لا بارتي ديال لي زونط. غتلقاو هاد ناسيونال في لا ديسكريبسيون، وغتلقاو حتى في لاباج ديالنا اللي هي باك اكسلونس. Donc à la barakatillah, on commence. Les vents créent au large des océans des vagues qui se propagent vers les côtes. Le but de cet exercice est d'étudier le mouvement de ces vagues. Donc هنا شنو غنديرو الدراسة ديالاش؟ غنديرو الدراسة ديال لي زوند qui se propagent à la surface des eaux de mer. Donc هنا غنديرو الدراسة ديال الحركة ديال الموجات على la surface de l'eau. On considère que les ondes se propageant à la surface des eaux des mers sont progressives et sinusoïdales de période T. Donc ديما حاولوا انكم au fur et à mesure انكم كتقراو وكتحطوا لي دوني ديالكم باش انكم ما تبقاوش تعاود ملي تبغيو تخرجوا شي سؤال ما تبقاوش ترجعوا تبقاو تقلبوا في لي دوني على ديك الحاجه، حطوها في البرويون ديالكم. دونك عطاونا لا بيريود تي اللي كتساوي 7 سكوند. دونك اللي ما فهمش شنو هي لا بيريود هي لا دوري ديال لي تراس ما بين جوج ديال لي ديفورماسيون ولا ما بين جوج ديال لي فاك كونسيكوتيف بيان سور. La première question قال لك l'onde étudiée était longitudinale ou transversale. دونك خاصنا اول حاجه نعرفوا شنو هي onde longitudinale وشنو هي onde transversale. غندير واحد الغابير على شنو هي onde longitudinale وشنو هي onde transversale. l'onde longitudinale هي ملي كيكون عندنا لو سونس دو بروباغاسيون كيكون باراليل مع لو سونس دو بيرتورباسيون. لو سونس ديال التحرك ديال هذيك لوند ديالنا كيكون موازي مع le sens de la direction de propagation مع التشوه مع de perturbation pardon مع التشوه ديالنا متفقين. دونك بحال لو ريسور. الثانيه هي onde transversale. العكس ديال هذه كيكون عندنا لو سونس دو بروباغاسيون منحى ديال التحرك ديال لو موفمون ديال هاد لوند كيكون بيربونديكولير مع لا بيرتورباسيون ديالنا بحال لا كورد كيكونوا متعامدين. دونك هنا كنقولوا بان لوند ترانسفيرسال. في هاد لو كا عندنا سورفاس la surface ou la lande qui se propage à la surface de l'eau des eaux. شنو غادي يكون فيها؟ بيان سور كنعرفوا بان هذا لي فاك كي لو سونس دو بروباغاسيون ديالو كيمشيو بحال هكا ياك. واما بالنسبه لو سونس دو بيرتورباسيون لو سونس ديال التشوه ديالنا كيطلع للفوق اولا كيهبط لتحت. دونك كيفاش دايرين ils sont perpendiculaires. Donc la l'onde qui se propage à la surface des eaux c'est une onde transversale. ديجا قلت لكم شرحت لكم في الكور اللي فات في لي فيديو اللي فات وعطيتكم واحد الربعه. عطيتكم لا كورد و لا سيرفاس دو لو لو ريسور اي لو سون الصوت. هادو كاملين هما اللي ممكن تعطاكم. دونك خاصكم تكونوا عارفينهم. وقالوا لينا جوستيفي لا جوستيفيكاسيون بحال قلتي كيقول لينا عطيني شنو كتعني اون ترانسفيرسال. لون ترانسفيرسال نقولوا كار لو سونس de propagation et كيفاش داير perpendiculaire au sens de perturbation. ديما نفس لا
justification. عطاوكم longitude كانت عندنا مثلا le ressort ودرنا هنا longitudinal غنديرو car le sens de propagation est parallèle au sens de perturbation. Ça après. La deuxième question. Calculez V, la vitesse de propagation de ces ondes. Donc on dit calcul de V. حنا عندنا بزاف ديال لي ريلاسيون باش كنجبدو في ولكن شنو كنديرو قلنا كنمشيو نشوفو لي دوني في لي دوني شنو عطينا تي دونك باش غنخدمو اش من ريلاسيون اللي فيها تي وشنو هي لا ريلاسيون اللي فيها تي هي في on sait que V égale lambda sur T. Donc, calculez V la vitesse de propagation de ces ondes, sachant que la distance séparant deux crêtes consécutives est D égale 70 mètres. Donc, attends, on a D qui est 70 mètres. بزاف منكم إلا شاف D غيسحب لي la distance ديال la propagation كاملة من لا سورس حتى فين سالات. لا هنا لا قريتو مزيان غتبان لكم بأن la D هي la distance séparant deux crêtes consécutives. C'est-à-dire que deux vagues consécutives ما بين جوج ديال les déformations qui sont consécutives. Donc là عندنا شنو سماوها هي D sur T. Donc ردوا البال لهاد les astuces. Donc نديرو l'application numérique V égale à 70 sur 7. اللي غتعطي 7 مع 7 غتعطي هي 1. Donc V هي 10 mètres par seconde. متفقين دونك ملي تبغيو تحسبوا في ديما رجعوا لي دوني نعطيوكم تي غتخدموا بهاد لا ريلاسيون عطاوكم مثلا دلتا تي او عطاوكم لا كورب اون فونكسيون دو دلتا تي وعطينا لا ديستانس دي ديال لا ديفورماسيون كامله راه غنحسبوها بالدي سور دلتا تي. نشوفوا لا troisième question. La figure 1 نرسم لكم لا figure. La figure 1 modélise une coupe verticale de l'aspect de la surface de l'eau à un instant T. Donc, هنا جاو رسموا لينا la déformation ديال هاد les vagues ولا la déformation ديال هاد l'onde se propageant في la surface des eaux في واحد l'instant T. اختاروا مثلا واحد l'instant اللي ما عطاوناش شحال واحد l'instant T un instant T. On néglige le phénomène de dispersion et on considère S comme source de l'onde et M s'enfrant loin de S de la distance M. Donc, من هنا حتى لهنا عندنا la distance S M. 3.1. À l'aide de la figure 1, écrire l'expression du retard temporel tout. Donc, قلنا نلقاو le retard temporel tout. Du mouvement de M par rapport à S. Donc, tout en relation avec SM, en relation avec la distance SM, en fonction de la longueur d'onde lambda. Donc, بغينا tout en fonction de lambda. ولكن اللي جيتو تفكروا معايا كنعرفوا بان ملي كتكون عندنا لامدا ما كتكونش عندنا طو كتكون عندنا تي. دونك اشنو خاصنا نديرو خاصنا نلقاو شي ريلاسيون ما بين لامدا ولا ديستانس اللي كنخدموا بها في طو. دونك اول حاجه نكتبوا لا ريلاسيون جينيرال on sait que V égale SM sur tau puisque عندنا la distance SM. Donc tau égale SM sur V. هما قالك بغاوها en fonction de lambda ياك. دونك اشنو خاصنا نمشيو نديرو نمشيو لاكورب ونشوفوا هاد اس ام شحال كتساوي من لامدا فيها. دونك لامدا من هنا حتى لهنا ها واحد من هنا حتى لهنا ها جوج. دونك اس ام شحال كتساوي 2 لامدا. دونك tout égale 2 lambda sur V. صافي. Ensuite, calculer la valeur de taux. Donc, دابا هنا غنديرو l'application numérique. Taux égale à 2 fois شحال لامدا راه هي ديك دي هي la distance séparant deux crêtes consécutives اللي هي 70 متر sur V لقيناها هي 10. Donc taux
غتعطينا هي 14 سكوند. ما تنساوش لي زونيتي، انا نسيتوهم كينقصوا عليهم لي بوين. 3.2 Précisez en justifiant le sens du mouvement de M à l'instant où l'onde l'atteint. Donc هنا في la question 3.2 طلبوا منا لو موفمون ديال هاد M مني وصلاتها لوند، واش M طلعت للفوق ولا نزلت لتحت. حنا شنو قلنا؟ اول حاجه كنديروها هي كنشدوها كنقارنوها مع لا سورس، ومني كنبغيو نقارنوهم كنديرو لا ريلاسيون اللي كنخدمو بها lorsqu'on veut savoir est-ce qu'elle vibre en phase ou bien en opposition de phase. D'abord on calcule. Donc ملي كنبغيو نعرفوهم est-ce qu'ils sont en opposition de phase ou bien en phase كنحسبو SM sur lambda. On calcule SM sur lambda. وحنا SM شحال كتساوي؟ قلنا هي 2 lambda sur lambda. غتمشي هادي مع هادي وغتبقى عندنا 2 و 2 c'est un nombre entier donc il appartient à n étoiles. ومني كيكون عدد صحيح طبيعي غير منعدم ما فيهش الفاصله كنقولوا بان هذوك لي دو بوين فيبر اون فاز. سيتادير كو هاد اس الا كانت طالعه للفوق راها حتى ام طالعه للفوق، الا كانت اس هابطه لتحت راه حتى ام طالعه هابطه لتحت. باردون. دونك اس ام vibre en opposition de phase. Là-bas, alors M prend le sens de mouvement de S. دونك دابا شنو غنمشيو نشوفو؟ الا شنو كتلاحظوا بان هاد اس قبل منا شنو كان لتحت. دونك اس لو سونس دو موفمون ديالها سي فيغ لو با. الوغ لو سونس نكتب غير ام في تي باش تقدني لو موفمون دو ام اي فيغ le bas. متفقين؟ La dernière question, bien la quatrième question. عطاونا واحد الرسم بعدا، عطاونا دي فاغ اللي ما بين جوج ديال لي فاغ ولا ما بين جوج ديال لي زوند، ما بين جوج ديال لي ديفورماسيون. عندنا لاندا جاو قدامهم لقينا واحد البورتي او بيان واحد لوبستاكل فيه واحد لا فونت دو لارجور ا ما بين جوج ديال لي كي. دونك نتوما اون فوا كيبان لكم هاد الشكل كتفكروا لو فينومين دو ديفراكسيون وكتفكروا لو فينومين اولا لا كونديسيون باش ان داك لو فينومين دو ديفراكسيون كيطرا لينا. قراو السؤال ديالنا. Les ondes arrivent à un portée de largeur A égale à 60 mètres. Donc A égale 60 mètres. Situé entre deux quais d'un port, recopiez le schéma de la figure 2 et représentez dessus les ondes après la traversée du portail. Donc هنا قال لك مني هاد لي زوند غادي يعبروا هاد البورتاي او بيان هاد لوبستاكل، اشنو غيوقع ليهم؟ واش غيبقاو كيف ما هما او بيان غيتبدل ليهم الشكل؟ حنا شنو قلنا في الكور ديالنا؟ شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نقارنوا لاندا مع ا. الا كانت عندنا لاندا supérieur à A, donc كيطرا لينا لو فينومين دو ديفراكسيون او كيتعوج اولا كيولي سيركولير. اما الا كانت عندنا A supérieur à لاندا راه لي زوند كيبقاو تيل كيلي. وما نساوش حتى الا كانت عندنا A كتساوي لاندا راه كيطرا لنا لو فينومين دو ديفراكسيون. دونك اول حاجه قلنا غادي نقارنوا لاندا مع A. on a A égale à 60 mètres et lambda هي 70 متر. حتى حاجه ما تبدلاش، خدامين بنفس الحاجه. دونك
شكون اللي كبير؟ لاندا. دونك لاندا supérieur à A. دونك الا كانت عندنا لاندا supérieur à A كيطرا لنا لو phénomène de diffraction. Alors le nom du phénomène observé est le phénomène de diffraction. نمشيو نرسمو الرسم ديالنا. حاولوا انكم حاولوا انكم هاد لا ديستانس اللي درتو ما بين هاد الجوج ديروها هنايا غير تقريبين وصافي. المهم انا ما رسمتش مزيان ماشي مشكل صافي. نورمالمون خصني نزيد وحده اخرى. المهم ماشي انا ما قاديتش الرسم مزيان. المهم اسبيرون انكم تكونوا فهمتوا هادشي مزيان. دونك انا اختاريت هاد الناسيونال غير حيت فيه هذيك لو سانس دو موفمون بزاف ديال الناس كيغلطوا فيه، اما شي الاخر راه كلشي ساهل. اسبيرون انكم تكونوا فهمتوا مزيان. الا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير، سينو فو مونفويي ان ميساج في واتساب. ديجا راه خليت لكم نيميرو تليفون في الاول. سينو صيفطوا لي ان ميساج في باك اكسلانس في باج فيسبوك باك اكسلانس. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.